صباح النور خوتي خواتاتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم على خير. بما انهم يعني بالنسبه لي فاش كتدخلي كتكون الدخله يعني دايرين فيها هاد الورود، فضلت انني نبدا لكم الفيديو بالورود، وكنهديه لجميع المتتبعين ديالي وكذلك المشاهدين. نمروا ان شاء الله باش غادي نشارككم التخفيضات ديال هذا الاسبوع. بالنسبه للتخفيضات دايرين بالنسبه للمطيشه دايرين الكيلو 79 بعد ما كان اورو و25 الكيلو، يعني دايرين فيه التخفيضات ردوه 79 الكيلو. وكذلك بالنسبه للبينيا حتى هي دايرين فيها التخفيضات، كانت اورو 5 سنتيم الكيلو ردوها ب 79 الكيلو، يعني دايرين فيها هذه هي الاوفرطه اللي كاينه بالنسبه للخضر، يعني كاينه البينيا وكذلك المطيشه، يعني هادو هما الاوفرطات اللي كاينين هذا الاسبوع الخضر. ودابا غادي نمروا ان شاء الله باش غادي نوريكم بلاصه يعني الملابس، غادي نشوفوا الجديد كذلك ليدل. بالنسبه للجديد ليدل كاين هاد الاسبوع جايبين هاد التريكويات اللي غادي نوريكم، دايرين لهم 10 اورو 9 اورو 99 سنتيم. بالنسبه للالوان دايرين فيه هاد اللون الاحمر وكذلك هاد اللون الرمادي، يعني دايرين فيها غادي نوريكم الشكل ديالو، دايرين فيه هاد الرسم ديال راس السنه، يعني كيديروا الشجر، كيديروا يعني كاع دوك النجيمات اللي عندهم اولا هاد الراجل ديال الثلج، يعني هادو هما الاشكال اللي جايبين، يعني جايبين جوج الوان بالنسبه للنساء، وكذلك جايبين حتى للدراري الصغار هاد الشكيل حتى هما ما ناسينهمش بمناسبه راس السنه، جايبين لهم هاد الشكيلات حتى هما ب10 اورو. المهم هادو هما الشكيلات اللي جابوا بالنسبه للنساء. وغادي نوريكم حتى المضوله او المطريات اللي جايبينهم، هادو هما الشكل باراغوا، يعني جايبينها ب5 اورو 4 اورو 99، ولكن راهم كبار، يعني ماشي دوك الصغار المضوله الصغار، يعني كبار. دوك هما الشكيلات اللي جايبين. ودابا غادي نوريكم بالنسبه للملابس ديال الرجال اللي دايرين بالنسبه لهاد التريكويات، يعني خفاف ماشي ثقال، دايرين لهم 5 اورو 99 سنتيم، يعني 6 اورو. بالنسبه للالوان فيهم 3 ديال الالوان، تقريبا 4 الالوان، كاين هاد اللون الرمادي وكاين اللون يعني الخضر مغلوق وكاين اللون الخضر مفتوح وكاين الازرق ملكي. المهم هادو هما 3 يعني تقريبا 4 الالوان. المهم هادو هما الشكيلات بصح زوينين بزاف، يعني خفاف. وغادي نوريكم حتى الجاكيطات او الفيستات اللي كيكونوا يعني كبار بالنسبه للخروج، هادو هما جايبين حتى هما فيهم الوان، دايرين 27 اورو و99 سنتيم، يعني 28. المهم هادو الشكال ديالهم، يعني حتى هما فيهم الوان، المهم كبار هادو بالنسبه للخروج يعني وغلاط صراحه، حتى هما مزيونين. هادو هما الشكل يعني الاشكال اللي جايبين. ودابا غادي نوريكم بالنسبه للبوتيويات اولا السبرديلات على هذا الشكل، يعني كيكونوا صراحه مقطنين من الداخل، كيديروا لهم 17 اورو و99، يعني 18 اورو. بالنسبه للرجال راهم كبار، يعني فيهم حتى هما التشكيلات، فيهم يعني الالوان واشكال، يعني الشكل اللي بغيتي. المهم هادو هما الاشكال اللي جابوا بالنسبه للرجال. ودابا غادي نوريكم بالنسبه للسراول ديال الجين، حتى هما جايبين يعني الطايات فيهم، وحتى هما فيهم بزاف الالوان، فيهم تقريبا 4 الالوان، يعني حتى هما دايرين لهم كما قلت 9 اورو 99، يعني 10 اورو، ولكن صراحه غزالين. بالنسبه للطايات راه متوفر يعني جميع الطايات اللي بغيتي. وكذلك غادي نوريكم بالنسبه للتريكويات اللي صراحه هائل الثوب ديالهم 12 اورو 99، يعني بالصدايف كيتسدوا على العنق يعني ديال الخروج، صراحه غزالين. بالنسبه للرجال في هذا الوقت يعني البرد كيديروا 12 اورو 99، يعني 13 اورو، ولكن صراحه زوينين. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالهم، يعني داير كيطلعوا بالصدايف حتى العنق، كيسدوا حتى العنق، واللوينات راه فيهم الاشكال، وكذلك حتى الشكل اللي بغيتيه بالصدايف او لا من غير الصدايف، يعني فيهم شكلات زوينين. ومهم الثمن راه هو هذا 13 اورو. وبالنسبه نشارك معكم حتى بالنسبه لهاد الجاكيطات، يعني خفاف شاندر، يعني صراحه فنين مقطنين من الداخل وخفاف. المهم صراحه هائلين هاد الشكل هذا، حتى هو خديت منه. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالو، يعني مقطن، يعني صراحه غزال، فيهم الالوان حتى هما يعني اللي بغيتي، وفيهم الطايات. يعني بالنسبه للطايات
كاينين الكبار كاينين الصغار، المهم كلشي متوفر. بالنسبه للالوان فيه 3 ديال الاشكال، يعني فيهم 3 ديال الاشكال. ودابا غادي نوريكم بالنسبه للسطوفه او السخان اللي ضروري في هذه الساعه كنحتاجو، اللي ما كيتوفرش عنده السطوفه في الدار كيقدر يستعمل هذا. صراحه راه غزال ديال الضو، كيدير ب 44 و 99 سنتيم، يعني 45 اورو. المهم هادو هما الشكيلات كما كتشوفوا، يعني جايبين بزاف الاشكال غادي نوريهم لكم كاملين. بالنسبه للناس اللي بغات يعني كتقلب بحال هاد الهميزات يعني كيكونوا. بالنسبه للغارانطيه راه دايرين فيهم 3 انيوز يعني 3 سنين. وكذلك بالنسبه حتى لهادي راها صغيره البنات ماشي كبيره. بالنسبه للناس اللي كيقدروا يديروها بحال هكا في البيت خفيفه، كتقدري تديها معاك فين ما بغيتي وتجي. يعني حتى هي كدير ب 22 اورو 99، يعني 23 اورو. المهم هادو هما الشكل اللي جايبين ديال السطوفات او بلا السخان، يعني فيهم اشكال. يعني غادي نوريكم حتى واحد الشكل يعني صغير كتقدري يعني تحوليه يتديه معاك يعني فين ما بغيتي، يعني الا كنتي في الصالون اولا في البيت. يعني كيبقى لك انت الاختيار. هذا كيدير 16 اورو، هذا هو الشكل ديالو كيدير 16 اورو 99 سنتيم، يعني 17 اورو. المهم هادو هما الاشكال اللي جابوا كاملين بالنسبه للسخانات اولا بالنسبه للسطوفات. يعني هادو هما الموجود اللي صافي جايبين. بالنسبه للدراري جايبين لهم الاشكال بزاف والانواع. وكذلك بالنسبه لهاد الطاسات اولا الغرارف. المهم هذا الثمن ديالهم كما كتشوفوا. بالنسبه للالوان حتى هما دايرين فيه الشكيلات، كاينين 2 انواع. كاينين هذا الكحل اللي شفتوه حتى هو دايرين فيه، انا غادي نوريكم الباكيه ديالو. دايرين 2 طاسات هنايا اولا 2 الغرارف. وبالنسبه للالوان دايرين فيهم 2 اشكال، يعني فيهم 2 شكيلات. المهم بالنسبه للعاب ديال الدراري يعني متوفرين كما قلت، جايبين هاد السيمانه جايبين بزاف. ودابا غادي نوريكم بالنسبه للجديد اللي دخل، يعني بالنسبه لليدل دخل هذا الباك اللي كيدير 9 اورو و95 سنتيم، يعني 10 اورو قل 5 سنتيم. دايرين هاد الاشكال اللي جايبين لا بالنسبه للشكل ديال الضوء. المهم جايبين شكيلات بزاف بالنسبه للناس اللي كيبغيو يقدموا الهدايا، يعني جايبين حل النساء. وكذلك جايبين حتى الباك للرجال، يعني نتوما كيبقى لكم الاختيار. انا كنعطيكم يعني غير اللي كنقولوا غير واحد المعلومه وانتم كيبقى لكم الاختيار. المهم كاينين هاد التشكيلات هادو، كاينين بلا تخوزه، كاين باك عادي. المهم على اشكال وانواع. كاين حتى بالنسبه لهاد الرجال، هذا هو اللي غادي نوري لكم اللي جايبين الرجال حتى هو دايرين فيهم شكيلات صراحه مزيونين. المهم دايرين 9 اورو 95 بالنسبه لا للرجال ولا للنساء. ودابا غادي نوريكم بلاصه يعني الناس اللي كتهتم بالخياطه. جايبين هاد الالات الخياطه او هاد الماكينات ديال الخياطه، دايرين 84 اورو 99 سنتيم، يعني 85. المهم هادو الشكيلات ديالهم. وغادي نوريكم بالنسبه حتى للالات اللي جايبين اولا الادوات اللي جايبين اللي كنحتاجوهم في الخياطه حتى هما. بالنسبه لهاد المقوسه دايرين لهم 2 اورو 99 وفيهم 4 ديال الاشكال، يعني فيهم 2 كبار و2 صغار صراحه مزيونين. ب3 اورو جاني الثمن ديالهم مناسب. المهم هذا الشكل اللي فيهم، يعني راه فيهم كل واحد يعني الدور ديالو. المهم هادو المشكيلات اللي فيهم. وكاين حتى بالنسبه لهاد غادي نوريكم بالنسبه للادوات الخياطه كاملين موجودين. بالنسبه للاخوات اللي كيهتموا بالخياطه كتلقاي بالنسبه لهاد الاسبوع جابوا يعني بزاف ديال الادوات اللي كيحتاجوا في الخياطه، يعني بحال هاد التشكيلات كاملين. وبالنسبه لهاد الاشكال اللي فيها بالنسبه للانواع ديال الابرات، انواع ديال المقاس، يعني فيهم بزاف الاشكال. بالنسبه للماكينات يعني كلشي متوفر حتى بالنسبه للخيوطه، يعني فيهم بزاف جايبينهم. المهم الثمن ديالهم داير 4 اورو 99 وكاين حتى الاشكال تا هما هادو داير 4 اورو. المهم هادو هما الشكيلات الناس اللي كتهتم بالخياطه او لا كيبغيو هاد الادوات الخياطه. المهم هادشي اللي جايبين هاد الانواع. وبالنسبه حتى لهاد الباكيه يعني ديال الخياطه، يعني صراحه غزاله البنات، يعني الثمن ديالها كما شفتوا راه داير 4 اورو، يعني ما غالياش بزاف. يعني كلشي عندهم الكاليداد ومنظم هادشي، يعني فيهم شكيله صراحه رائعه. ودابا غادي نوريكم بالنسبه لواحد سبيراتور صراحه غزاله ديال اليد، الثمن ديالها مناسب. المهم هي هذه 100 اورو بصح غزاله البنات، يعني باليد يعني ما كتمشى بحال هذا الشكل. هذا هو هما الادوات ديالها وهذا هو الشكل ديالها كيف ما شفتوا.
وغادي نوريكم بالنسبه لواحد السوبيرات صراحه غزالين حتى هما. المهم كمنظمات انا صراحه ديتها، تقدروا ديروا فيهم يعني الادوات اللي بغيتو. بالنسبه لي انا استعملتهم كمنظمه للثلاجه، صراحه غزالين وكبار، كتقدروا تديو باش ما بغيتو يعني الكبير او الصغير. بالنسبه لي ديت هاد الكبار فيهم 3 ديال السوبيرات، الثمن ديالهم داير 6.99 يعني 7 اورو. وغادي نوريكم بالنسبه للسرديلات اللي كانوا جابوهم من قبل، كانوا دايرين 14.99 ردوهم ب 11.50 سنتيم. يعني بالنسبه لهاد البوتيويات يعني طوال يعني مقطنين بالنسبه للدراري الصغار، كانوا يعني السيمانه اللي فاتت من قبل جابوهم ومازال يعني مازالين حاطينهم. المهم هادو هما الشكيلات ديالهم. وبالنسبه غادي نوريكم بالنسبه للاوفرطات اللي دايرين بالنسبه كذلك للحوت. بالنسبه للاوفرطات هادشي اللي كاين كما كتشوفوا يعني دايرين في الصالامون. ودابا غزالاتي غادي نوريكم بالنسبه للاوفرطه اللي دايرين في النوغا. الناس العشاق النوغا صراحه كتعجبني بزاف. المهم دايرين فيها اوفرطه، دايرين لها 2 اورو، كانت 2.29 ردوها بأورو 99 يعني نقصوا منها 30 سنتيم. بالنسبه للنوغا راه فيها اشكال وانواع، يعني كتدي مثلا هذا الباك كبير يعني كيكون فيه جوج باكيات ديال النوغا. المهم دايرين لها أورو 99 سنتيم، يعني فيها الاشكال اللي بغيتي اللوز. المهم كلشي متوفر هنايا. ودابا غادي نوريكم بالنسبه للجديد اللي جاب يعني بالنسبه لليدل. غادي نوريكم بالنسبه لهاد التشكيلات بحال الشكل ديال النوغا. المهم الفواكه اليابسه كيخلطوها يعني مع بعضياتها. بالنسبه لهاد الشكل المشماش يعني مخلط مع اللوز، وكذلك بالنسبه للوز كيخلطوه حتى مع الشريحه اولا مع الكرموس. ودايرين يعني شكل ثاني اولا الثالث اللي كيكون يعني الشريحه مع الكركاع، يعني كيخلطوا الفواكه كامله اليابسه. المهم هادو هما الشكيلات. المهم هادو الجديد ديال ليدل كيديروا بأورو 99 سنتيم. غزالتي ما بقى نقول لكم الا الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله والمزيد من العطاء. الى اللقاء.